السلام عليكم، وياكم تاج. اليوم اسوي شوكولاتة بودنج. يلا نبدي. اول شي نضع بودرة الكاكاو، نشا، وحليب، ونخلط كل شي سوا. وهسه نضع الحليب والسكر ونضعه على النار. بس يفور نضيف الميكشر. وجهز الشوكولاتة بودنج. وللثلاجة. يم يم يم، طلعت الشوكولاتة بودنج من الثلاجة. يلا نذوق الشوكولاتة بودنج. يم يم يم، كلش طيب، جربوه. كلش طيب. شكرا على المشاهدة، مع السلامة.